خصنيش نخلص الضريبه. انا عبد ربي اذا واقف قدامك راه معفي من الضرائب، حيت مصوب باش نموت. انا سنيت ومصوب دابا باش نموت. ما خاصكش تخلص الضرائب. انا هو انت مصوبينك باش تموت، راه خصهم هما يزيدوك. تقدر انت تسني باش تموت، تقدر بواحد الماندا اللي ممكن الا قلتها شي واحد يبدا يضحك عليك. وصبرنا وصبرنا وصبرنا. شي واحد غادي يقول لك الشفرة ما الشفره، لا انا كنقولوا حنا الماندا، هذاك اللي سرق راه في اخر ايامو تديها ليه لالاه ويدوها ليه ولادو ويبقى هو بحال الكلب يموت مدود. استفسرتوا في الموضوع concernant ديالاش؟ ديال هاد الاقتطاع ديال الضرائب اللي قلتي ديال الماندا. لا لا، العسكريين راه من اللي تكريا العسكر المقاتلين، كنقولوا حامل السلاح المقاتل. حاليا انتم ما عندكمش اقتطاعات. انت ما كاين اقتطاعات، اش من شكون قال لك ما كاينش اقتطاع؟ حنا راه كانوا دايرين لنا بقرة حلوب باش الشريف، اما كان شي projet ما نجحش في شي بلاصة يجيبوه لك.